شوف معايا في هذا الفيديو هذا كيفاش الناس كيدخلوهم باش يعتنقوا الديانة المسيحيه. فاش كنت قريت في واحد المقال قال لك باللي راه اي واحد اللي كيبغي يدخل المسيحية كيدخل يتشلل في هذا الماء هذا، عاد بذلك كيعتنق المسيحيه. واللي زاد خلاني انني ناكد الامر هو الوجه ديال هذه البنت. لاحظوا معايا الوجه ديال البنت كيفاش كي réagir. ملي كتعتنق المسيحية كيشرطوا عليك انك كدوز في هذا الحوض هذا بحال هكا. واللي عارف حقيقة الامر مينساش يكتبوا لينا في ال commentaire لتحت باش نفهموا ال plan كاملين.